اليوم خدمنا النهار وزايدين جوج سوايع، النهار ب 57 اورو، يعني ب 11000، 11400، يعني 570 درهم، والسوايع ب9 الاورو، يعني 90 درهم بالساعة. هي 1800. ربما ما تكونش كتفهم بالدرهم. جوج سوايع جاو ب 3600، 3600، بمعنى النهار بشحال طالع؟ ب 14000، 14200. ونص ساعة ديال الغدا و15 دقيقة ملي كنساليو ال jornada، وكندير تيك توك وكنهرد معكم الناب، كندوز بكم الوقت. شكون اللي كيقاسي دابا؟ ها شكون اللي كيقاسي؟ انت راه كتاخذ غير هذيك 14 مية اللي زايدة عليا انايا من فوق 10000، هي اللي باش كتخدم، فهمتي؟